السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم في قناة نعمة مود ستايل. اليوم عندنا شكيلات متنوعة بأثواب مختلفة، شميز شتوي فصل الشتاء أكيد. فنبداو بأول موديل عندنا هو هذا شميز طويل، col chemisier كما كنشوفو، col chemisier les poches plaquettes كما كنشوفو، ال boutonnière les boutons، وعندنا ال poignée في الكميمات مع les fronces كما كنشوفو. فهاد الموديل هذا لاقي الاقبال بزاف وبزاف، مطلوب هاد الموديل هذا بزاف اللي كيبغيو في هاد فصل الشتاء. بالنسبة كيجي مع بونطالون طويل، شوميز طويلة مع البونطالون تاع الجين او ديال الثوب كتجي رائعة. هنا عندنا كذلك موديل نفس الموديل بالشوميز كما كنشوفو، ال carreau على ال carreau اللي كنأكد بان في الفصاله تكون carreau على ال carreau. فما تنساوش نشترك في القناة نعمه مود ستايل. عندنا مازال les modèles بزاف، بالنسبة للفصاله، بالنسبة للخياطه، وكذلك les modèles عندنا في هاد القناة مختلفة تماما ان شاء الله. فهاد les modèles كلهم الخياطة ان شاء الله. مرحبا بكم. المحل او العنوان ديال المحل كاين في امل 1 زنقة 13 رقم 1 سيدي البرنوسي الدار البيضاء اكيد المغرب. هنايا عندنا manteau chemise manteau، هنايا col كما كنشوفوا هاد ال col كيجي طالع haut، كيجي رائع بال croisé، manches بال croisé، صديفات كما كنشوفوا les boutons بال poches passe-poils. ف اكيد ال poignée عنده poignée عادي. هنا كذلك عندنا poignée في الكميمات. هنا عندنا الكتيفات راهم طايحين، و la chemise كتجي عريضة، كتجي تقريبا بحال فصالة مخزنية، كتجي عريضة كاملة، كتجي رائعة في الثوب. وغادي نشوفوا هذا الموديل اللي جاي، موديل رائع رومي غزال ب les fronces، poignée كاين في الكميمات، les fronces في الكميمات و les fronces عاوتاني في الكتاف، كيجيو رائعين، كتيفات طايحين. وهو col chemisier بلا ceinture كما كنشوفو، كيجي موديل غزال مطلوب بزاف كيبغي البنيات، كيجي رائع في الفصاله ديالو. فمرحبا بكم. هاد poignée مازال غنديرو معكم les fronces بهاد الشكل رائع. غادي نشوفو des modèles كثيرة في الفصاله، كذلك غنشوفو les manteaux، موديلات مختلفين تماما. غادي نبداو ان شاء الله عما قريب، عما قريب بزاف. هنا عندنا كذلك هاد la chemise، كما الاخر جا طويل جا عادي، يعني هذا داير من الجنيبات من الفتيحات داير كما كنشوفو، col chemisier poignée، هذا les poches plaquettes كما كنشوفو بالغابه. كذلك ملي كنفصلو دائما ال carreau على ال carreau كيجي المنظر ديالو مواتي زوين رائع. كما كنشوفو. ما تنساوش في القناة ب abonner، ما تنساوش like، ما تنساوش الاشتراك في القناة abonner. نتسناكم دائما او تسناونا دائما الجديد ان شاء الله، خصوصا في هذا الصيف هذا، وخصوصا في الكسيوات ان شاء الله في الصيف الماجي وفي هاد الشتاء هذا بهاد les chemises. كنشوفو هذا على شكل manteau، manteau بال col او القب ديالو كيجي في صاله وحده، كيجي attaché، ما كتكونش خياطة من بين القب وال corsage، ما كتكونش الخياطة بمرة في les devants، زعما ما كتكونش الخياطة بمرة. poches plaquées les passantes في الكميمات كما كنشوفو. عندنا كذلك هاد الموديل اللي داز غادي نشوفو ان شاء الله في الفصل عما قريب، غنشوفو ان شاء الله مع بعضياتنا. كذلك عندنا هاد الشوميز كيجي veste chemise بال veste بال doublure، كيجي رائع حتى هو الخيطه اكيد. مرحبا بكم. المحل، العنوان ديال المحل كاين في امل 1 زنقة 13 رقم 1. وغنشوفو هاد الموديل رائع جا غزال بهاد la découpe كتجي رائعة. La découpe اللي جات في ال corsage وجات في الدراع كتجي الشكل ديالها رائع. كما كنشوفوا ال manche كيف الخيطه ديالو دايرة كيجي غزال. هنا عندنا la fermeture، عندنا سلسلة وواحد جوج ديال les boutons كيجيو غزالين. كذلك هاد الموديل هذا فراني صوبته معكم خياطة ان شاء الله في الفيديو اللي سبق هذا الفيديو هذا، لحتو غير الصباح، تيليشارجيتو على الصباح. فيه البصله بالضبط بطريقة شرح مبسط بالنسبة للمبتدئين. ممكن بالنسبة للبنات اللي بغاو يعاودوا الفصاله ديالهم يعني يشوفوا الفصاله ديالهم ويشوفوا الفصاله الجديدة اللي كاينه دابا ويصحوا الاخطاء ديالهم، علاش لا. فمرحبا بكم في قناة نعمه مود ستايل، وكملنا la vidéo ديال هذا اليوم، ونتلاقاو عما قريب ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.